حبايبي الحلوين، كل سنة وانتم طيبين. ربنا يجعله عيد سعيد عليكم يا رب العالمين. طبعا كلنا في العيد بنبقى قاعدين مريحين ومش قادرين نعمل اكل ولا نعمل شرب. هنعمل النهارده اكلة سهلة وبسيطة، مش هتاخد مننا وقت خالص، وكمان مش هتاخد مننا مواعين. يعني بعد الاكل مش هنشيل كمان هم المواعين. هي اكله الحله الواحده هنعملها كلها في حله واحده. اكلتنا النهارده هي لحمه بالشعريه بالخضار، ومش عايزه اقول لكم طعمه قد ايه ومغذيه قد ايه وجميله قد ايه وسهله جدا، وهتعمليها وانت واقفه مش تاخد منك اي وقت خالص. وزي ما انتم شايفين الشعريه بتاعتنا مفلفله وزي الفل، وبصراحه طعمها تحفه. وبصراحه انا كنت كده فعلا باكل بجد، والله كنت باكل بجد، وكلت فيها لحد ما شبعت. كلت لحد ما خلاص قلت لا كفايه اكل لحد كده، كفايه بجد، لان بجد شبعت جدا جدا، لانها جميله قوي وطعمها حلو قوي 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 قوي. ان شاء الله تجربوها باذن الله هتعجبكم. انا بقى جبت اللحمه بتاعتي، رحت مديها صدمه في الحله بمعلقه سمنه، اديت لها صدمه كويس جدا على الوشين، وحطيت معايا التوابل، حطيت معايا ورقه لورا، وحطيت معايا حبهان، وحطيت معايا كبابه صيني، وقلبتهم مع اللحمه. وبعد كده نزلت عليهم بالميه السخنه، وغطيت الحله لحد اللحمه ما استوت معايا على الاخر. اللحمه استوت معايا تمام قوي، رحت نازله عليها بصلايه كبيره متخرطه، والبصلايه دبلت فيها، اديت لها ربع معلقه كده صغيره من الثوم، وطبعا كنت مشوحه فيها التوابل زي ما انتم شايفين كده. بعد كده بطلع التوابل. يا ريت اما تحطي التوابل دي تبقي حطاها بالعدد، عشان نطلعها برده بالعدد، عشان ما تجيش تحت ضرس حد، لان انا نسيت واحده حبهان هي بس رحت شلتها. بعد ما اتشوحت معانا والبصلايه دبلت والتومه دبلت معاها، رحت نازله عليها بمعلقه كبيره من هريسه الشطه، ومعلقه كبيره من الملح، وكمان ربع معلقه كده صغيره من الفلفل الاسود. بعد كده جبت الصلصه بتاعتنا دي اللي احنا عاملينها مع بعضينا، خدت منها معلقتين كبار من صلصه الطماطم، البرطمان اللي احنا كنا فتحناه، وقلت لكم مش هينفع يتشال على كده، احط على وشه زيت وهستخدمه بقى على طول كده، احطه في الثلاجه واستخدمه على طول. في الفيديو اللي خزنا فيه الطماطم مع بعضينا وعملنا منها برطمانات صلصه فرزينينها، يا ريت اللي ما شافش الفيديو يدخل يشوفه ويقول لنا رايه كده فيه ايه. هسيبه لكم ان شاء الله اللينك بتاعه في صندوق الوصف. صندوق الوصف بيبقى سهم تحت الفيديو كده، بيبقى مكتوب فيه كل وصف الفيديو باذن الله. كده بقى بعد ما قلبنا اللحمه مع الصلصه مع هريسه الفلفل، رحنا نازلين عليها بالخضار. اي نوع خضار عندك او اي نوع خضار انت بتحبيه روحي منزلاه على طول. انا كان عندي بطاطس وكان عندي جزر وكان عندي فلفل الوان، نزلته على اللحمه وقلبتها تقلبتين، وسبت الخضار لما استوى في اللحمه. لو حاسه ان الصوص اللي معاكي مش هيكفي يسوي الخضار، ممكن تزودي نص كوبايه ميه، نص كوبايه ميه، ما تزوديش زياده عن كده لحد الخضار ما يستوي هو كمان. يبقى كده انا عندي اللحمه مستويه وعندي الخضار مستوي تمام. بعد كده معايا كوبايه من الشعريه المتحمره، خدت كوبايه الشعريه المتحمره ونزلت على الخضار اللي معايا هو واللحمه، وقلبت الشعريه فيهم، قلبيها فيهم تقليبه كده كويسه. وبعد كده انزلي عليهم بكوبايه ميه السخنه، غطي الشعريه كانك بتعملي رز بالظبط، واديله تقليبه كده، تقليبه كويسه من تحت لفوق، وسيبيها على النار، سيبيها على النار دقيقتين بالظبط، وروحي مهديه النار عليها زي ما بنعمل كده للرز بالظبط، وشويه وروحي مقلباها تقليبه كمان، علشان الشعريه ما تلزقش معاكي في ارضيه الحله، زي ما بتسوي الرز كده بالظبط. وهدي بقى عليها النار وسيبيها لحد ما تستوي. انا بقى كده هغطيها واسيبها دقيقتين بالظبط زي ما بقول لكم، وبعد كده اديها تقليبه واروح مهديه عليها النار. دقيقتين بالظبط هتلاقيها بتفرفر معاكي بالشكل ده، هتروحي مقلباها تقليبه وتروحي موطيه عليها النار خالص زي ما بنسوي الرز بالظبط. وعايزه اقول لكم دي كمان اسهل واسرع من الرز، اسهل بكتير جدا، وكمان بتبقى مفلفله وزي الفل. زي ما انتم شايفين انا وطيت كده عليها النار خالص، وهسيبها دقيقه كده على النار الهاديه خالص، ودقيقه كده واروح مقلبها، اديها تقليبه بس لان انا ببقى خايفه للشعريه تلزق في الحله. دقيقه واحده بالظبط اديها التقليبه واروح قافله عليها وبطفي النار على كده بقى، واسيبها هي تاخد مع سخونيه الحله زي ما انتم شايفين كده. اديها هي تقليبه واحده زي ما بقول لكم عشان بس ما تلزقش معايا في ارضيه الحله. وبعد كده اروح مغطيه الحله واروح طافيه عليها النار. احنا دايما لما بنيجي نسوي رز او شعريه او اي حاجه فيها صلصه وفيها صوصات وفيها حاجات كتيره كده، لازم كل شويه نديها تقليبه، غير طبعا الرز اللي احنا بنعمله العادي طبعا ما بنقعدش نقلب فيه كتير كده، لكن مادام في صلصات معانا او صوصات لازم نقلب الحاجه تقلبتين 3 كده عشان الحاجه ما تلزقش معانا في ارضيه الحله. كده خلاص الشعريه استوت معانا بقى، هنغرفها ومش قادره اقول لكم على الجمال والطعامه اللي هي فيها، بجد طعمه جدا. الاكله دي لازم تجربوها وتقولوا لي رايكم فيها ايه، هتعجبكم جدا، واكله موفره في الوقت وفي المجهود وفي المواعين كمان اللي هي بتهمنا كلنا، لان هي كده ما خدتش معانا اي مواعين زي ما انتم شايفين، ما خدتش معانا غير هي الحله بس، الحله اللي احنا طبخنا فيها حله واحده بس، يبقى دي هنسميها اكله الحله الواحده.
وطبعا الخضار، نوع الخضار اللي انت بتحبيه ممكن تحطيه له، ممكن تحطي خضار مشكل اللي انت عايزاه، طبعا تحطي اي خضار. انا ما حطيتش الا بطاطس وفلفل وجزر لان ده اللي كان موجود عندي في الوقت ده. اي بقى حاجه خضراء عندك ممكن ترشيها على وشها. انا ما كانش عندي الا فلفل احمر وفلفل اخضر، رشيت على وشها فلفل. وممكن كمان لو حابه تخليها مدخنه ممكن تولعي حته فحمه وتحطي عليها شويه زيت وتقفلي عليه علشان كمان تاخد طعم الشوي، عشان نبقى في العيد بقى، عشان تليق باكلات العيد. زي ما انتم شايفين الشعريه معانا مفلفله قد ايه، واللحمه طبعا مستويه جدا لان احنا اللحمه مسوينها سوا كامل قبل ما ننزل عليها الخضار او قبل ما ننزل عليها الشعريه، مسويين اللحمه على الاخر. والشعريه مفلفله وجميله، وكمان الخضار طعم جدا فيها. وطبعا الخضار اللي يعجبك زي ما قلت لك، لو عايزه تحطي مجموعه خضار مشكل طبعا هيبقى جميل. طبعا انا مش قادره امسك اللحمه بايدي، اللحمه مولعه جدا، بس عايزه اقول لكم مش قادره امسك نفسي من جمالها، والله طعمه جدا، والشعريه طعمه جدا، الاكله كلها على بعضها اكله في منتهى الجمال. وعايزه اقول لكم ان حقيقي فعلا والله انا كنت باكل بجد، كنت باكل بجد بجد، يعني انا اكلت لما شبعت، والله اكلت لما شبعت فيها مع انها سخنه مولعه، بس بصراحه انا ما قدرتش امسك نفسي وقعدت اكل فيها ونسيت نفسي. ودلوقتي وانا بسجل معاكم كده بجد نفسي راحت لها تاني، ان شاء الله باذن الله هبقى اعملها تاني. ما احنا في العيد بقى والحمد لله رب العالمين اللحمه كتيره، ان شاء الله نعملها، وهي اكله بقى بسيطه وما بتاخدش وقت وما بتاخدش مجهود وما بتاخدش مواعين، ودي اهم حاجه طبعا. عايزاكم بقى تجربوا الاكله دي وتقولوا لي رايكم فيها ايه، ولو عجبتكم الوصفه وعجبكم الفيديو ما تنسوش تدخلوا قناتي تعملوا لي لايك وتعملوا لي اشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم منا كل جديد باذن الله. وكل سنه وانتم طيبين، وربنا يجعله عيد سعيد عليكم يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.